السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نقوموا بتصحيح نتاع السوجي 2017 الدورة العادية. إذا هاد التمرين هذا ديال الكيمياء لابارتي ان اللي هي لي بيل الكتروشيميك. عندنا حنايا هنايا البيل نتاع الالومنيوم الكويفر. إذا الالومنيوم الكويفر، الالومنيوم هو النحاس. اذا هنا شنو هما لي بيل الكتروشيميك؟ هما كيحولوا لينا واحد لينيرجي شيميك اللي كتنتج عن طريق لي رياكسيون ديال اوكسيدو ريدكسيون، وكتحول لينيرجي الكتريك. الانرجي الكتريك هي اللي كتكون عندنا هنايا، نحولوها لانرجي تيرميك في هذا الكونديكتور اوميك. اذا شنو غادي نحتاجو هنايا باش نصايبو هاد البيل هذا؟ اذا كيكون عندنا دوز الكترود نتاع الكويفر، الكترود نتاع، اذا ناخدو هذا هو الكترود نتاع الكويفر، اذا سي او. وهنا غادي نحتاجو سلفات دو كويفر. اذا غيكون عندنا هنا، اذا كان هذا هو الكويفر فغادي يكون هنايا سلفات دو كويفر اللي هو سي او دو بلس اس او 4 دو موان. اذا ليطا فيزيك ديالهم ها هي. وهنايا اذا كان هذا هو الكويفر فغادي نديرو هذا هو الالومنيوم اللي هو سوليد دائما. اذا كان هذا الومنيوم فغيكون عندنا هنا سلفات الالومنيوم. اذا يكون عندنا سلفات الالومنيوم اللي هو هذا جوج تاع Al3 بلس 3SO4 دو موان. دائما ليطا فيزيك اللي هي مومية هكا. اذا وغادي نحتاجو هنايا باش نربطو هاد لي دو سوليسيون، غادي نحتاجو واحد البونت سنة، يعني واحد البونت ها هي. اذا هاد البونت هادي اللي كنسميوها بونت ديال القنطرة الملحية. اذا هذه قنطرة ملحية. وهنا غادي نحتاجو باش نركبو اون سيري لي دو بول دو لا بيل، يعني غادي نحتاجو واحد الكونديكتور اوميك، ها هو هذا كيتسمى كونديكتور اوميك. وغادي نحتاجو واحد امبيرميتر باش يقيس لينا لانتونسيتي الكورون. وهنا غادي نديرو واحد لانتيريبتور كا، نسميوه كا لانتيريبتور دو كورون. هنا بالنسبة لي دوني اللي تعطونا في التمرين، اول حاجه دائما نتعلمو نديروها هي اننا نقراو لي دوني ونسطرو عليهم مزيان بالماركور باش يكونوا واضحين وباينين. دونك لي دوني اللي تعطونا هما عطاونا لي كوبل سي او 2 بلس سي او ال 3 بلس ال. اذا هادو هما لي كوبل اللي تعطونا. ومن بعد هنايا نساوش ليطا فيزيك كو سوليد. ومن بعد عطاتنا كا هي 10/200، يعني شي حاجه اللي هي كبيره 10/200. ومن بعد عطاونا ليكواسيون. اذا ليكواسيون هي معطيه، فقط حنا غادي نستغلوها باش نعرفو لي ديبول، فين هو البول بوزيتيف فين هو البول نيجاتيف. اذا هذه هي ليكواسيون. اذا هنا سوليد هكا. دابا غادي ندوزو للاسئله. اذا السؤال الاول بالنسبه لكيستيون نيميرو 1 طلبوا منا نحسبوا كو ار انيسيال في ليطا انيسيال. دونك شنو كنديرو دائما كو ار انيسيال في ليطا انيسيال في الحاله البدئيه. كنديرو التراكيز ديال النواتج المتفاعلات والاجسام الصلبه ما كندخلوش، كنعوضوها بواحد. دونك هنايا غادي ندير هذا Al3 بلس لا كونسونطراسيون ديالو انيسيال. وهنا عندنا الكوفيسيون جوج. اذا غادي ندير هنا لا بويسونس دو. هذا ما غاديش نديرو حيت سوليد، هذا حتى هو سوليد ما غاديش يدار. دونك هذا اللي غادي ندير. دونك سي او 2 بلس كونسونطراسيون انيسيال على بويسونس 3. ولا رجعنا للمعطيات راه عندنا القيم ديالهم، عندنا ميم كونسونطراسيون. دونك غادي نعوضو كلشي راه عندنا في المعطيات الكونسونطراسيون عندنا نفسها. دونك الا كان عندنا بحال غنختزل بهذا، غتبقى عندي نتيجة هي 1.5. اذا عندنا كو ار انيسيال يساوي 1.5 هو بدون وحدة، لأن الوحدة تاع الفوق مول بارليتر وهنا مول بارليتر كتختزل بها. اذا بدون وحدة. اذا هنا غادي ندوزو للسؤال الثاني.
إذا بالنسبة لهاد السؤال هذا كيبغاو يطلبوا منا نعم لو سونس ديفولياسيون سبونطاني، يعني منحى تطور تلقائي. إذا منحى تطور تلقائي ديال هاد المجموعة. إذا هنا شنو غادي نديرو؟ دائما كنديرو لا كومباريزون تاع كيو ار انيسيال افيك كا. إذا كا راه ديجا عندنا هي 10 و 200، كيو ار هي 1.5، دونك غادي نلقى بأن كيو ار انيسيال انفيريور ا كا. إذا هنايا مجموعة لو سونس ديفوليسيون هو لو سونس ديريكت. إذا عندنا لو سونس ديريكت اللي هو هذا كيتسمى لو سونس ديريكت، هو رقم واحد. هذا لو سونس ديريكت، هذا لو سونس انديريكت. إذا حنايا ملي لقينا بأن كيو ار انيسيال انفيريور ا 1، إذا عندنا لو سونس ديفوليسيون هو لو سونس 1 كيتسمى لو سونس ديريكت. وهاد لو سونس 1 اشنو كيكون فيه؟ هو لو سونس اللي كتكون فيه لو كويفر. اذا لو سونس دو فورماسيون دو كويفر، لو سونس دو فورماسيون دو كويفر. اذا شكون اللي كيطرا ليه لوكسيداسيون هو لالومنيوم، شكون اللي كيطرا ليه لا ريدكسيون هو لو كويفر. دونك غادي نكتبو لو سونس ديريكت، لو سونس ديريكت يعني le sens de formation du quiver. يعني المنحى فاش كيتكون عندنا الكويفر اللي هو سوليد هو هذا. إذا بالنسبة للسؤال 3 فطلبوا منا نجيبو الشيما كونفونسيونيل التبيانة الاصطلاحية. إذا كيفاش غادي نديرو هاد التبيانة الاصطلاحية؟ إذا كيكون عندنا بحال هكا، إذا كيكون عندنا بول نيجاتيف وهنا بول بوزيتيف، وكنلاحظو فين هو اللي كيطرا ليه لوكسيداسيون هنايا والريدكسيون هنايا. إذا حنايا لقينا بأن لو سونس ديفولياسيون هو رقم واحد اللي هو لو سونس فاش كيتكون عندنا الكويفر. إذا لو سونس فاش كيتكون الكويفر، إذا الكويفر هذا هو اللي تكون. إذا اش يكون هو الريدكسيون، شكون اللي تأكسيدا هو الألومنيوم. إذا غادي نجي ندير هنا ال حيت هو اللي تأكسيدا، الألومنيوم تأكسيدا باش يتحول ال 3 بلس، وهنايا CO2 بلس باش تكون عندنا CO اللي هو سوليد. إذا هو الفورماسيون دو كويفر. إذا هذا بول نيجاتيف وهذا بوزيتيف. إذا هنا انود وهنا كاثود، هنا اوكسيداسيون وهنا ريدكسيون. هنا كاثود هنا انود، كاثود انود. بالنسبة للسؤال 4 طلبوا منا نحسبو لا كونتيتي نتاع الكتريسيتي ملي غادي يبقى لا كونسونطراسيون نتاع CO2 بلس. إذا ملي غيكون لا كونسونطراسيون نتاع CO2 بلس هو 1.6 في 10 أس ناقص 1، يعني ملي غتبقى عندو هاد لا فالور هادي. إذا كانت عندو في ليطا إنيسيال CO2 بلس، كانت عندو في ليطا إنيسيال 6.5 في 10 أس ناقص 1 مول باغ لتر، دابا غتبقى عندو 1.6 مول باغ لتر. إذا هنا في ليطا إنيسيال وهنا في واحد لانستون لي هي تي. هنايا في لانستون تي زيرو إنيسيال في ليطا إنيسيال وهنا في لانستون تي. قالوا لنا نحسبوا لا كونتيتي د الكتريسيتي ملي غادي يكون هاد لا كونسونطراسيون تاع CO2 بلس هاد لا فالور، يعني 1.6 في 10 أس ناقص 1. دونك غادي نمشيو نديرو هنايا نعمرو الطابلو، ندير لا كونسونطراسيون CO2 بلس فوا في سي لا كونتيتي د ماتيير. هنايا في ليطا انيسيال مازال ما دار عندي لي زيليكترون، يعني مازال ما كيبانوش، دونك زيرو. هنايا غادي ندير ان انيسيال نتاع سي تاع الكويفر حيت الكويفر راه موجود. هنايا انيسيال سي او دو بلس انيسيال لا كونسونطراسيون موان هنايا كوفيسيون واحد، إذا موان إكس. هنا عندنا جوج يعني جوج إكس. هنايا إن إنيسيال نتاع سي أو بلس إكس، علاش؟ حيت كاين ديبوت نتاع الكويفر، إذا هو اللي كيتكون. إذا هنا بلس صافي. هنا في ليطا فينال مغاديش نديرو فقط حنا لانتيرميديو.
دونك شنو غادي نديرو؟ غنمشيو نحسبو لا كونتيتي ديليكتريسيتي. اذا عندنا كي كتساوي ان الكترون فوا الفاراداي يساوي هنايا ان تاع الالكترون شحال عندنا؟ هي جوج اكس. دونك غادي نديروها هنايا هي جوج اكس فوا اف يعني فاراداي. دونك فوالا سي لا كونتيتي تاع الكتريسيتي هي هادي، وهادي هي اش كنقلبو حنا. دونك خاصنا اكس، نقلبو على اكس باش نعوضو هنا ونحسبو كا. دونك نمشيو نجيبو اكس. دونك حنايا غنرجعو لهادي هاهي، نرجعو لهنايا باش نخرجو لا كونسونطراسيون تاع سي او دو بلس فواحد لانستونط لي هي تي. دونك لا كونسونطراسيون نتاع سي او دو بلس à l'instant t égale la concentration CE2 plus initiale fois V moins X الكل sur V نقسمو على V حيت الفوليوم كيبقى فيكس صافي. دونك غنخرج إكس من هنايا، دونك غادي نضرب هادي في هادي باش تبقى عندنا CE2 plus à l'instant t fois V égale CE2 plus fois V moins X. غنرد هادا لهنايا وغيبقى عندي X. دونك X اش غيساوي؟ يساوي CE2 plus à l'instant t fois V initial fois V moins CE2 plus à l'instant t fois V. إذا هاد إكس هذا هو اللي بدلته بلاصة جبتو لهنايا ولا موجب، وهذا ديتو لهاد الجهة ولا سالب هي ناقص. دونك غادي نعمل بإكس ولا نعمل بفي. دونك يولي عندنا بحال هكا فاكتور في. إذا سي او دو بلس concentration initiale moins la concentration à l'instant t. وغنعوض ابليكاسيون نيميريك. هذا هادي جا عندي الانيسيال ها هو 6.5 ناقص واحد ناقص 1.6 ناقص واحد نضربو في الفوليوم في. فوليوم في راه ديجا عندنا هو 65 مليلتر يعني فوا 10 على بويسونس موان 3. وهكذا غادي نحسب اكس. اذا غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك وغنلقاو اكس. دونك اكس هي هادي نجيبوها هنايا وهكذا غادي نحسبو هي جوج نضربوها في 0.031 نضربوها في لا هادي اف 96500 وهكذا غادي نحسب كي هي مباشرة 6147 كولوم. 6147 فاصلة 05 كولوم. هي هادي الريزولتا.